قال ترامب: القدس لهم. وقال الله عز وجل: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. قال ترامب: لقد عمل فريقي ليلا ونهارا لإنجاز هذه المهمة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من عاداهم. قيل: أين هم يا رسول الله؟ قال: في بيت المقدس وأكنى في بيت المقدس. قال ترامب: إن شعوب المنطقة نعمل لمصلحاتها ولا بد أن تقبل بما عملنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم لطول الله ذلك اليوم حتى يقاتل آخر هذه الأمة الدجال. قيل: أين هم يا رسول الله؟ قال: أنتم شرقية نهر الأردن وهم غربيه، حتى يختبي اليهودي من وراء الشجر أو الحجر فيقول الشجر أو الحجر: يا مسلم يا عبد الله، هذا يهودي ورائي، تعالى فاقتلوه. قال ترامب: لا بد للعرب أن يعتذروا عن حروب التي خاضوها. وقال الله عز وجل: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. إما أن يقتلنا كلام ترامب وأعوانه، وإما أن يحيينا كلام الله. ونحن على مفترق الطرق، لأنهم يخوضون حربا عقائدية يقرؤون بما هو مسطر في توراتهم ويعملون بمقتضاهم، ونحن أمة إذا لم نعمل بما جاء في كتاب ربنا فلا قيمة لنا. ونحن اليوم في حالة الضعف، والضعف لا يعيبنا والاحتلال لا يعيبنا، فإن الله عز وجل: وتلك الأيام نداولها. وقال الله عز وجل: ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه من غلبة وقوة وارتفاع شأن حتى يميز الخبيث من الطيب. فإن كان هنالك من كلمة نقولها فأنا أقول له: شكرا ترامب، لقد كشفت الحقائق ووضعت كل واحد أمام شخصيته وقلبه وفؤاده. إن القدس ليست حربا لكنها مشروع أمة. القدس ليست حربا لكنها مشروع أمة نحتاج فيه إلى أمرين. الأمر الأول: ألا نقنط، ألا نهزم. لئن غلبنا على الأرض فيما ينبغي أن نغلب على عقيدتنا. فقد مر في تاريخنا أن التتر دخلوا إلى بغداد فأسروا خليفة المسلمين ووضعوه في شوال من شين وألقوه في النار ليموت حريقا غريقا أعمى. وكان خطباء الجمعة يقولون: لتفتحن القسطنطينية ونعم الجيش جيشها ونعم الأمير أميرها. وكان صوت الهمس وقتها يقول: انظروا ماذا يقولون. وصدق الله وكذب التتر. ونحن اليوم نقول: وصدق الله وكذب ترامب وأعوانه. والأمر الثاني: أننا نحتاج إلى إعداد مشروع لا إعداد حرب. ونحن ضعفاء والضعف لا يعيبنا، ولكننا نحتاج أن نجعل مشروعا لأبنائنا نقول لهم ولو كلمة: فلسطين عربية
من بحرها إلى نهرها ومن شمالها إلى جنوبها. وبالعامية لن يضيع دين وراءه مطالب. فلسطين عربية من بحرها إلى نهرها ومن شمالها إلى جنوبها. فلسطين عربية، فلسطين عربية، فلسطين عربية.